النهاردة هنعمل مع بعض طاقية بشكل أرنب أو باني هات. الطاقية هتكون مناسبة لسن بنات من 3 ل5 سنين، فهنشوف مع بعض هنعملها ازاي. لكن قبل ما نبدأ نحب نفكركم ان علشان يوصلكوا كل جديد لينا، لو كنتم لسه مشتركتوش في قناتنا تقدروا تضغطوا على زرار اشتراك أو سبسكرايب، ولو كنتم مشتركين اتأكدوا انكم فعلتم التنبيه أو النوتيفيكيشنز من علامة الجرس. الخيط اللي هنستخدمه هو SNG، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3، والخيط متوسط السمك، فاحنا ممكن نستخدم أي خيط نفضله يكون متوسط السمك. والكمية اللي هنستهلكها في الآيس كاب احنا هنستخدم لونين، لكن هيستهلكوا كميات مش كتير. يعني اللون الأوف وايت هيستهلك تقريبا ربع بكرة، يعني 25 جرام، واللون التاني هيستهلك أقل من 25 جرام. هنبدأ سلسلة البداية. هنعمل 4 غرز سلسلة، 1 2 3 4، وهنقفل أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة نائمة، نعدي من الغرزتين علشان نعمل حلقة، ودي هتكون الحلقة في البداية. هنبتدي نعمل لفات دائرية. هنبدأ ب3 غرز سلسلة علشان هنشتغل بغرزة العمود بلفة، وهنبتدي نشتغل أول لفة جوه الحلقة اللي احنا عملناها. هنعمل 14 غرزة عمود بلفة، 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين احنا بندخل جوه الحلقة اللي احنا عملناها من سلاسل البداية، بندخل جواها نعمل غرز العمود بلفة، مش بندخل في غرز السلسلة. احنا بندخل جوه الحلقة بالإبرة ونسحب الخيط ونبتدي نعمل غرز العمود بلفة. وزي ما قلنا هنعمل اللفة الأولى هتكون 14 غرزة عمود بلفة، هنعملهم بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها دلوقتي. كده بعد ما عملنا 14 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين كلهم كانوا جوه الحلقة اللي عملناها من سلاسل البداية. عند السلسلة الثالثة من سلاسل الارتفاع هنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة التانية، هنعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنبتدي نعمل في كل غرزة من الغرز 14 اللي احنا عملناهم في اللفة الأولى، في كل غرزة هنعمل غرزتين عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، وده هيكون الترتيب اللي هنعمل بيه اللفة التانية كلها. زي ما احنا شايفين كل غرزة بنعمل فيها 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، فهنكمل اللفة التانية للآخر بنفس الطريقة. كده بعد ما خلصنا اللفة التانية عند برضو غرزة السلسلة التالتة من سلاسل الارتفاع هنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. يبقى زي ما شفنا اللفتين اللي احنا عملناهم بعد ما عملنا 4 غرز سلسلة وقفلناهم وعملناهم حلقة، ابتدينا أول لفة جوه الحلقة اللي احنا عملناها دي عملنا 14 غرزة عمود بلفة، وابتدينا اللفة التانية بنشتغل في كل غرزة من غرز اللفة الأولى 14 غرزتين عمود بلفة مع بعض. زي ما احنا شايفين في كل غرزة غرزتين عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة. هنبدأ اللفة التالتة، هنبدأ ب3 سلاسل ارتفاع، وهنشتغل في اللفة التالتة غرزة هنعمل فيها غرزتين عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها هنعمل فيها عمود بلفة 1، ونبتدي نكمل الغرزة اللي بعدها هنعمل فيها 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها عمود بلفة
1. وهنبتدي نمشي اللفة بنفس الترتيب، غرزة فيها تزايد 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها عمود بلفة 1، ونرجع نكرر تاني غرزة فيها 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها عمود بلفة 1، وهنكرر الترتيب لآخر اللفة التالتة. هنقفل اللفة التالتة بغرزة ناعمة. يبقى زي ما شفنا اللفة التالتة عملناها بترتيب غرزة كان فيها غرزتين عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، الغرزة اللي بعدها فيها غرزة عمود بلفة واحدة، وبنرجع نكرر الترتيب، غرزة فيها 2 عمود بلفة مع بعض، وغرزة اللي بعدها فيها عمود بلفة 1، وكررنا الترتيب في اللفة التالتة كلها. هنبتدي اللفة الرابعة 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنبدأ في اللفة الرابعة بأول غرزة هنعمل فيها 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، وبعد كده 3 غرز فردية كل غرزة فيها عمود بلفة 1 كده 2. الغرزة التالتة فيها عمود بلفة 1. بعد ال3 غرز دول هنبتدي نرجع تاني نعمل تزايد، الغرزة اللي بعدهم فيها 2 عمود بلفة مع بعض، ونكرر الترتيب 3 غرز كل غرزة فيها عمود بلفة 1 كده 3. بعد الغرزة اللي فيها التزايد هنرجع تاني نكرر الترتيب، الغرزة اللي فيها 2 عمود بلفة مع بعض، وبعد الغرزة اللي فيها 2 عمود بلفة مع بعض أو غرزة التزايد في غرز فردية 3 كده 2. الغرزة التالتة فيها عمود بلفة 1، ونرجع نكرر تاني نفس الترتيب لآخر اللفة كلها. هنقفل اللفة الرابعة، واللفة الرابعة زي ما شفنا عملنا فيها الترتيب ده، غرزة فيها 2 عمود بلفة مع بعض، وبعدها 3 غرز فردية كل غرزة من ال3 فيها عمود بلفة 1، وبنرجع نكرر الترتيب بغرزة زوجي فيها 2 عمود بلفة مع بعض، وبعد كده 3 غرز فردي كل غرزة فيها عمود بلفة 1، وكررنا الترتيب في اللفة الرابعة كلها. هنبتدي اللفة رقم 5، وهنعمل في اللفة دي غرزة برضو تزايد. احنا زي ما احنا شايفين محافظين على الغرز التزايد علشان ندي اتساع الجزء الاول للايس كاب، وبعد كده هندي بعد التزايد ده هنعمل لفات تدي الطول للايس كاب. يعني احنا دلوقتي اللفات اللي فيها التزايد هي اللفات اللي بتدي الاتساع علشان الايس كاب يبقى مناسب لحجم الراس. بعد كده هنعمل اللفات اللي هتطول الايس كاب ودي مش هيكون فيها التزايد. دلوقتي في اللفة الخامسة هنعمل أول غرزة فيها 2 عمود بلفة مع بعض، وبعدها هنعمل 5 غرز عمود بلفة مع بعض فردية. ال5 غرز زي ما احنا شايفين كل غرزة فيها عمود بلفة 1، وزي ما احنا شايفين احنا بنقلل التزايد مع كل سطر بنزوده او كل لفة بنزودها، علشان زي ما قلنا احنا في طريقنا ان احنا نوقف الاتساع ده ونبتدي نعمل السطور اللي هتطول الايس كاب معانا. فاحنا زي ما شايفين بنقلل في كل لفة عن اللفة اللي بعدها غرز التزايد علشان اللفات دي او علشان الجزء اللي احنا بنعمله ده ما يكونش فيه اتساع زيادة.
زي ما شوفنا كده احنا بدأنا بغرزتين عمود بلفة مع بعض، بعد كده عملنا 5 غرز فردية كل غرزة فيها عمود بلفة واحد، ورجعنا نكرر الترتيب، غرزة فيها تزايد والغرزة اللي بعدها هيكون فيها غرز فردية 5 غرز، كل غرزة هنعمل فيها عمود بلفة واحد، كده 3 4 5. ونرجع بعد ال5 غرز دول نعمل الغرزة اللي فيها التزايد، ونبدأ نكرر الترتيب تاني لآخر اللف. هنقفل اللفة ال5، وزي ما شوفنا ترتيب اللفة ال5 كان غرزة فيها تزايد و5 غرز فردية، كل غرزة من ال5 فيها عمود بلفة واحد، وبنرجع نكرر الغرزة الزوجي أو الاتنين عمود بلفة مع بعض، وبعدها ال5 غرز اللي فيهم 5 غرز عمود بلفة، كل غرزة فيها عمود بلفة واحد، وبعد كده نرجع نكرر الترتيب، غرزة فيها تزايد و5 غرز كل غرزة فيها عمود بلفة واحد. هنبتدي دلوقتي اللفة رقم 6، واللفة رقم 6 زي ما قلنا هنزود فيها عدد الغرز الفردية. هنعمل أول غرزة فيها الغرزة التزايد 2 عمود بلفة مع بعض، وبعدها هنعمل 8 غرز فردية كل غرزة من ال8 فيها عمود بلفة واحد، 3 4 5 6 7 8. عملنا 8 غرز كل غرزة فيها عمود بلفة واحد، بعد ال8 هنرجع تاني نكرر في الغرزة اللي بعدهم التزايد 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، ونبدأ بعد الغرزة اللي فيها التزايد نعد 8 غرز فردي كل غرزة فيها عمود بلفة واحد، ونكرر الترتيب لآخر اللفة، ودي هتكون آخر لفة فيها تزايد. كده بعد ما خلصنا اللفة رقم 6 وكنا بنعمل فيها 8 غرز فردية، وبعد ال8 بنعمل الغرزة التزايد ونرجع نعمل 8 غرز فردية كل غرزة فيها عمود بلفة واحد، والغرزة رقم 9 هي اللي فيها التزايد 2 عمود بلفة مع بعض، وكررنا ده في اللفة كلها. بعد اللفة رقم 6 احنا كده هنقف بالتزايد، مش هنعمل لفات فيها تزايد تاني، لان قطر الجزء اللي احنا عملناه ده هيكون 15 سنتي ونص، واحنا عندنا المقاس بتاعنا من 3 ل 5 سنين. المقاس او قطر الدايرة اللي احنا عملناها دي اللي هي اللي فيها التزايد او الدايرة اللي فيها الاتساع، لما نوصل ل 15 ونص ل 16 سنتي بنوقف التزايد ونبتدي نعمل الطول، علشان بيكون اتساع الدايرة دي مناسب للمقاس ده. وطبعا اتساع او قطر الدايرة دي هو اللي بنغير منه مقاس الايس كاب، يعني لو حابين ان احنا نقلل لسن اصغر او نزود لسن اكبر هيفرق، هنغير في قطر الدايرة دي بحيث ان احنا نقلل او نزود في اللفات اللي فيها التزايد. والفرق في المقاس بيكون تقريبا ما بين كل مقاس والمقاس اللي قبله او اللي بعده بيكون من سنتي لسنتي ونص في قطر الدايرة دي. يعني لو احنا عايزين نعمل للسن اللي بعد كده المرحلة اكبر من 5 سنين لحد 10 سنين ممكن نوصل بقطر الدايرة دي هنزود لفة كمان فيكون قطرها من 16 ونص ل 17 او 17 ونص. طبعا احنا نخلي بالنا ان احنا عندنا في نسيج الكروشيه ممكن يكون في فرق نص سنتي او ازيد او اقل، ده مش هيغير كتير في المقاس، يعني مش لازم تكون 15 ونص بالظبط او 16 بالظبط، ممكن نرتاح في نص سنتي زيادة او اقل هيدينا برضو نفس الاتساع او هيكون مناسب للمقاس. وطبعا لو احنا بنقيس على الطفل اللي احنا هنعمل له الايس كاب هيكون افضل والمقاس هيكون ادق. زي ما قلنا احنا كده وصلنا ل 15 ونص سنتي قطر الدايرة دي، فهنوقف الغرز التزايد او اللفات اللي فيها غرز التزايد. هنبتدي دلوقتي نعمل لفات كلها نفس العدد. هنبدأ 3 غرز سلسلة ونبتدي نشتغل زي ما قلنا من غير اي تزايد
اللفات اللي جاية كلها هتكون نفس العدد، بمعنى كل غرزة هيكون فيها غرزة عمود بلفة واحدة في اللفات الجاية كلها. هنعمل 6 لفات بنفس الطريقة، وده طبعا مش هيكون طول الايس كاب كله، لان احنا لسه هنزود جزء في الاخر باللون التاني، جزء مضلع. فاحنا ده الطول ده احنا المفروض طول الايس كاب كله هيكون 17 سنتي، بدءا من الجزء من قمة الايس كاب لاخر طرف في الايس كاب او لنهاية الايس كاب، بالطول هيكون 17 سنتي. فاحنا دلوقتي ده اول سطر من السطور اللي احنا هنعملها من غير تزايد، وزي ما قلنا هنعمل 6 سطور، هيوصل معانا طول الايس كاب لحد اخر ال6 سطور دول هيكون 14 سنتي. بعد ال 14 سنتي دول هنبتدي نعمل الجزء المضلع علشان نكمل طول الايس كاب كله 17 سنتي. وبرضو ال 17 سنتي دول الطول للمرحلة العمرية من 3 ل 5 سنين، وعلشان نغير في المقاس مع تغيير قطر الجزء اللي احنا قلناه في البداية، جزء الاتساع، كمان الطول هنغير فيه علشان يبقى متناسب مع المرحلة العمرية. وبرضو الفروق في الطول بتكون من سنتي لسنتي ونص ما بين كل سن قبل أو بعد. فدلوقتي احنا زي ما قلنا شغالين في أول لفة من ال6 لفات اللي هنعملهم بنفس العدد، وزي ما احنا شايفين بنعمل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. فهنكمل بعد اللفة دي هنعمل 5 لفات بنفس الطريقة، بنشتغل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة ومفيش أي غرز فيها تزايد. فهنكمل ال6 لفات للآخر. كده بعد ما عملنا ال6 سطور اللي عملناهم من غير اي تزايد، كل غرزة كنا بنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة، وزي ما شفنا احنا وقفنا الاتساع وابتدينا نشتغل في جزء الطول او بنطول الايس كاب. وزي ما قلنا وصلنا بالطول لاخر ال6 سطور دول او لاخر السطور اللي احنا عملناها 14 سنتي. فهنبتدي نزود الجزء المضلع اللي هيوصل معانا الطول ل 17 سنتي. ولو حبينا نوضح تاني ازاي نغير المقاس، زي ما قلنا علشان نغير المقاس لازم يكون عندنا مقاسين، مقاس اتساع الدايرة او اللفات اللي بنعمل فيها التزايد، والطول طول الايس كاب كله. بالنسبة لمقاس القطر أو قطر الدايرة اللي كان فيها الاتساع لمقاس من 3 ل 5 سنين عملناه من 15.5 ل 16 سنتي. أما بالنسبة للطول فزي ما قلنا 17 سنتي. ولو حبينا زي ما قلنا نغير المقاس، الفرق في القطر احنا دلوقتي قلنا من 3 ل 5 سنين من 15.5 ل 16. لو عايزين نعمل اقل من ال3 سنين من سنة ل3 سنين هيكون الاتساع او القطر ده ما بين 14 ل 15 سنتي، واقل من كده سنة هيكون القطر ده 14 سنتي. ولو 6 شهور هيكون 12.5، ولو 3 شهور أو من 0 ل 3 شهور فهيكون الاتساع ده من 11 ل 11.5. يبقى زي ما شفنا احنا قللنا عن القطر اللي احنا عملناه 15.5 ل 16، ابتدينا نقلل من سنتي لسنتي ونص لكل مرحلة، بدءا من سنة ل3 سنين أو من 6 شهور ل 12 شهر أو لسنة، ومن 3 شهور ل 6 شهور، ومن 0 ل 3. والعكس لو حبينا ان احنا نزود عن سن ال3 ل5 سنين نعمل من 5 سنين ل10، احنا زي ما قلنا المقاس بتاعنا من 15.5 ل 16، فلو هنعمل من 5 سنين بقى ل10 سنين هيوصل معانا القطر من 16.5 ل 17.5. ولو اكتر من كده هنزود برضو ما بين سنتي لسنتي ونص. ده في بالنسبة للقطر، قطر الدايرة او اللفات اللي بيكون فيها التزايد. كل المقاسات اللي احنا وضحناها دلوقتي والفروق اللي احنا وضحناها في المقاسات كنا بنتكلم على قطر الدايرة اللي فيها الاتساع.
اما بالنسبة للطول زي ما قلنا مقاسنا من 3 ل 5 سنين الطول 17 سنتي، ولو عايزين نعمل المرحلة اللي قبل كده من سنة ل 3 سنين هيكون الطول 15 ونص، يعني فرق سنتي ونص. لو عايزين نعمل المرحلة اللي قبلها هيكون الطول 14 سنتي، برضو فرق سنتي ونص. والمرحلة اللي قبلها من 3 ل 6 شهور هيكون 12 ونص، ومن 0 ل 3 هيكون 11 ونص أو ل 12. يعني زي ما شفنا تقريبا الفرق برضو هيكون سنتي أو سنتي ونص، نقللهم عن ال17 للمراحل العمرية اللي قبل ال3 أو 5 سنين. وبرضو لو بعد 3 أو 5 سنين عايزين نعمل لسن من 5 سنين ل10 الطول هيوصل معانا ل 18 سنتي. لو عايزين أكتر من كده هيوصل 19 أو 19 ونص. وبالنسبة للكبار هيكون الطول بيوصل معانا ل 22 أو 23 سنتي طول الآيس كاب كله. يبقى زي ما شفنا الفروق ما بين المقاسات في الطول سواء في الطول أو في القطر ده بتبقى ما بين سنتي لسنتي ونص. ده علشان لو حبينا نغير المقاس ونعمله لأي مرحلة عمرية. وبرضو تاني نكرر ان احنا لو بنقيس على الطفل او الشخص اللي هنعمله الايس كاب هيكون المقاس ادق وافضل. هنبدأ دلوقتي نعمل الجزء المضلع اللي هيكون في نهاية الايس كاب. هنوصل اللون التاني والجزء ده هنعمله بغرز الحشو وغرز الحشو في اللفة الخلفية. فهنبتدي الأول نعمل سلسلة، هنعمل السطور من غرز الحشو في اللفة الخلفية. سطور هتكون بشكل عمودي أو شكل رأسي على آخر لفة في لفات الآيس كاب. هنبدأ بسلسلة 3 4 5 6 7 8. هنعمل 8 غرز سلسلة بعد ما نوصل الخيط، وهنبتدي نعمل أول سطر هيكون بغرز الحشو. هنسيب أول غرزتين ونبدأ في الغرزة الثالثة من السلسلة اللي احنا عملناها. نعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو، وده هيكون السطر الوحيد اللي احنا هنعمله بغرزة الحشو، علشان ده هيكون السطر اللي هنأسس عليه السطور اللي بعد كده. السطور الجاية كلها هتكون بغرز الحشو في اللفة الخلفية. الطريقة اللي احنا هنستخدمها دلوقتي زي ما قلنا السطور بتاعتنا زي ما احنا شايفين هتكون في شكل رأسي على السطر الأخير من الآيس كاب اللي عملناه. السطور دي علشان نبتدي نوصلها بجسم الآيس كاب هنبتدي نوصل كل سطر بالغرزة المقابلة ليه. فهنبتدي أول غرزة هتقابلنا بعد المكان اللي وصلنا عنده الخيط هي الغرزة اللي هنوصل عندها أول سطر. نبتدي ندخل فيها ونعمل غرزة نائمة أو منزلقة توصل معانا السطر ده. هنبدأ في الغرزة اللي بعدها نبتدي بالوصل للسطر الجديد. يبقى احنا عندنا السطر زي ما شفنا بدأناه من بره لجوه، ولما وصلنا عند السطر الأخير اللي فيه الآيس كاب اللي بنوصل بيه وصلنا عند الغرزة المقابلة أو أول غرزة دلوقتي قابلتنا، وصلنا بغرزة نائمة وصلنا السطر أو منزلقة. علشان نبدأ السطر الجديد هنبدأه من جوه لبره، يبقى لازم نبدأ بالوصل الأول في الغرزة اللي عليها الدور أو اللي بعد اللي احنا وصلنا فيها على طول. هنبتدي نوصل بغرزة نائمة أو منزلقة، وكده بعد ما وصلنا السطر التاني بالغرزة التانية هنبتدي نشتغل في السطر الرأسي أو في الجزء اللي باللون التاني، وهنبدأ نشتغل زي ما قلنا بغرز الحشو في اللفة الخلفية. زي ما احنا شايفين احنا عندنا لكل غرزة لفتين، لفة أمامية ولفة خلفية. فاحنا الغرزة أو اللفة اللي هنشتغل فيها للغرزة هي اللفة الخلفية مش اللفة المواجهة لينا، لا اللفة الخلفية اللي هي الباك لوب. هنبتدي ندخل في كل لفة خلفية لكل غرزة ونعمل فيها غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها ندخل في اللفة الخلفية ونعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين اللفة الخلفية للغرزة اللي بعدها.
ونعمل فيها غرزة حشو، ونكمل بنفس الطريقة. بنعمل في كل غرزة، في كل لفة خلفية لكل غرزة غرزة حشو. كده خلصنا السطر التاني. وزي ما احنا شايفين احنا دلوقتي السطور زي ما وضحنا السطور رأسية بنشتغلها بتكون عمودية على السطر الأخير من جسم الآيس كاب اللي عملناه. بنبدأ نشتغل السطور بالترتيب الطبيعي بتاعنا، لكن لما بننهي السطر أو بنبدأه بنوصل كل سطر بالغرزة المقابلة ليه أو الغرزة اللي عليها الدور بالترتيب اللي احنا ماشيين بيه، بحيث ان احنا نوصل ويكون عدد السطور مساوي لعدد الغرز في السطر الأخير من الآيس كاب. وكل سطر زي ما قلنا بنوصله بالغرزة المقابلة ليه. هنبتدي احنا زي ما شفنا دلوقتي، احنا وضحنا او شفنا ان احنا لما بدأنا السطر من بره لجوه اخر غرزة في السطر وصلناها بغرزة منزلقة مع الغرزة المقابلة ليها. ابتدينا بعدها علشان هنشتغل من جوه لبره، ابتدينا بالوصل الاول في الغرزة اللي بعدها اللي عليها الدور، وصلنا بغرزة نائمة او منزلقة، وابتدينا نشتغل السطر الاول من غرز الحشو في اللفة الخلفية. وهنبتدي نكمل، هنعمل غرزة سلسلة ارتفاع، والسطور الجاية زي ما قلنا كلها هتكون بغرز الحشو في اللفة الخلفية. زي ما احنا شايفين بندخل في اللفة الخلفية، مش اللفة المواجهة لينا، اللفة الخلفية او الباك لوب، وبنعمل فيها غرزة حشو. نبتدي نكمل لآخر السطر. كل غرزة بنعمل في اللفة الخلفية ليها غرزة حشو. كده زي ما احنا شايفين السطر بدأناه من بره لجوه، وده السطر الثالث. وعند الغرزة الثالثة او المقابلة ليه هنوصل السطر بغرزة نائمة او منزلقة. وزي ما احنا شايفين كده دي الطريقة. هنبدأ السطر الرابع، يبقى عند الغرزة الرابعة او الغرزة اللي بعدها على طول بعد اللي وصلنا عندها نبدأ الأول بغرزة منزلقة فيها أو نائمة علشان توصل السطر الجديد، ونبتدي من أول غرزة على طول نشتغل في اللفة الخلفية ونعمل غرز حشو في اللفة الخلفية. وطبعا أي توضيح أو شرح بالتفصيل لأي غرزة اشتغلنا بيها، سواء غرزة الحشو في اللفة الخلفية أو غرزة الحشو أو غرزة العمود بلفة أو السلسلة أو حتى طرق التزايد والتناقص، كل الغرز دي موجودة شرحها بالتفصيل في فيديوهات الغرز في أساسيات الكروشيه على قناتنا لو حبينا نشوف أي فيديو ليهم بالتفصيل. كده احنا في السطر اللي بعده وابتديناه من بره لجوه، ووصلنا عند الغرزة اللي عليها الدور. زي ما احنا شايفين دي اخر غرزة وصلنا عندها، الغرزة اللي بعدها والمقابلة للسطر. هنوصل عند الغرزة دي، هنوصل السطر بغرزة نائمة او منزلقة، ونبتدي السطر اللي بعده. نبدأ الاول ندخل في الغرزة اللي بعدها اللي عليها الدور ونعمل غرزة نائمة او منزلقة، ونبتدي نشتغل في السطر بغرز الحشو في اللفة الخلفية. ودي هتكون الطريقة اللي هنشتغل بيها الجزء ده كله للآخر. زي ما قلنا هنعمل سطور بعدد الغرز اللي كانت في آخر لفة من جسم الآيس كاب اللي احنا عملناه. وزي ما شفنا كل سطر لازم بنوصله بالغرزة المقابلة ليه. لما بنبتدي السطر زي ما احنا شايفين دلوقتي من بره لجوه، بنوصل آخر السطر مع الغرزة المقابلة ليه بغرزة نائمة أو منزلقة، وبنبتدي بعدها على طول السطر اللي بعده علشان هنشتغله من جوه لبره. بنبدأه الأول بوصله بالغرزة اللي عليها الدور. زي ما احنا شايفين كده السطر ده جايين من بره لجوه، هنبتدي نوصله لآخر غرزة أو آخر السطر بجسم الآيس كاب بالغرزة اللي عليها الدور بغرزة منزلقة. السطر اللي بعده عشان هنبدأه من جوه لبره، فبنبدأ الأول بالوصل عند الغرزة اللي عليها الدور، ونبتدي نشتغل السطر بنفس الطريقة اللي بنشتغل بيها، وهي غرز الحشو في اللفة الخلفية.
فبنفس الطريقة هنكمل اللفة كلها أو الجزء ده كله هيلف على السطر الأخير أو اللفة الأخيرة من الآيس كاب. هنمشي بنفس الطريقة عند كل غرزة بنعمل سطر من السطور المضلعة أو السطور بغرز الحشو في اللفة الخلفية. هنكمل اللفة كلها لحد ما نوصل للآخر. كده بعد ما عملنا السطور اللي عملناها بغرز الحشو في اللفة الخلفية، وزي ما شفنا احنا كنا بنوصل كل سطر من السطور دي بالغرزة المقابلة ليه في جسم الايس كاب او في السطر الاخير، وعملنا زي ما شفنا عدد السطور كان مساوي لعدد الغرز في اللفة الاخيرة. هنبتدي دلوقتي نقفل الجزء ده، وهنوصل اول سطر مع اخر سطر. نبتدي كده نوصل الغرزتين، اول غرزتين مع بعض، ونبتدي ندخل بالإبرة في الغرزتين اللي عليهم الدور، ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو توصلهم. وزي ما احنا شايفين احنا بنعمل الوصل ده في الظهر علشان غرز الحشو اللي هنعمل بيها الوصل او اللي هنوصل بيها تكون جوه الايس كاب مش بره. الغرزتين اللي عليهم الدور هنوصلهم بغرزة حشو، ندخل بالإبرة في الغرزتين اللي بعدهم ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو توصلهم، وهنقفل الجزء ده خالص. كده ده شكل الايس كاب الجسم كله، ووصلنا بالطول ل17 سنتي. هنبتدي دلوقتي نعمل الودنين اللي هنوصلهم فوق هنا. هنبدأ ب3 غرز سلسلة، وهنقفل أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة ناعمة أو منزلقة علشان نعملها حلقة. وجزء الودن هنشتغل بغرز الحشو، هنعمل غرزة سلسلة ارتفاع، وهنبدأ أول لفة بنشتغل في كل غرزة من غرز السلسلة اللي احنا بدأنا بيها ال3 غرز، بنعمل في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض. الغرزة الأولى فيها 2 حشو، الغرزة اللي بعدها فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة الثالثة فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونقفل عند السلسلة بغرزة ناعمة أو منزلقة. نقفل اللفة الأولى، وهنحط علامة علشان نبقى مميزين دايما مكان بداية ونهاية اللفة. هنحط العلامة عند مكان الغرزة الناعمة أو المنزلقة اللي احنا قفلنا بيها اللفة. يبقى احنا دلوقتي أول خطوة بدأنا بيها هي عملنا 3 غرز سلسلة، وقفلنا أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة ناعمة أو منزلقة وعملناها حلقة. عملنا سلسلة ارتفاع وابتدينا اللفة الأولى نعمل في كل غرزة من ال3 غرز للسلسلة اللي بدأنا بيها في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. هنبتدي دلوقتي ال3 لفات الجايين، اللفة التانية والتالتة والرابعة، هنشتغلهم بنفس الترتيب. هنبدأ كل لفة بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنبتدي أول غرزة نعمل فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة بس، ونرجع تاني نكرر الترتيب. الغرزة التالتة فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة، وآخر غرزة هنعمل فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونقفل اللفة عند مكان العلامة بغرزة ناعمة أو منزلقة. كده احنا عملنا اللفة التانية واللفة الأولى من 3 لفات الجايين اللي هنعملهم بنفس الترتيب اللي عملنا بيه اللفة دي. هنعمل غرزة سلسلة الارتفاع ونشتغل بنفس الترتيب بغرزة فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة،
واللي بعدها فيها 2 حشو مع بعض، وهنكمل زي ما قلنا اللفة التانية بنفس الطريقة واللفة اللي بعدها كمان. يبقى كده هنعمل 3 لفات بنفس الترتيب. هنقفل اللفة الرابعة، واللفة الرابعة هي اللفة التالتة من اللفات اللي احنا عملناها، ال3 لفات اللي احنا عملناهم بنفس الترتيب. احنا بعد ما بدأنا اللفة الأولى اللي عملنا فيها في كل غرزة من غرز السلسلة البداية غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، ابتدينا نعمل 3 لفات، اللفة التانية والتالتة والرابعة كلهم بنفس الترتيب. غرزة بنعمل فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة، ونرجع تاني نكرر غرزة فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، واللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة. هنبتدي دلوقتي نعمل 7 لفات. كل اللفات هيكون او كل الغرز في كل اللفات هتكون نفس العدد، يعني هنشتغل كل الغرز فردية، كل غرزة هنعمل فيها غرزة حشو واحدة. وزي ما احنا شايفين العلامة موضحة مكان اللي احنا بنبدأ وننهي عنده، وممكن ننقلها علشان تبقى واضحة بالنسبة لنا اكتر. بنحطها عند مكان الغرزة النائمة او الغرزة المنزلقة اللي بنقفل بيها اللفات. وزي ما احنا شايفين احنا دلوقتي في اول لفة من ال7 لفات اللي هنعملهم، وزي ما قلنا مش هنعمل فيهم اي تزايد، هيكونوا بنفس العدد. كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة. دي اللفة الاولى، هنعمل بعدها كمان 6 لفات بنفس الطريقة. كده بعد ما خلصنا ال7 لفات اللي كنا بنعملهم بنفس عدد الغرز من غير اي غرز فيها تزايد، كل الغرز فردية، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، هنبتدي دلوقتي نعمل سطور او لفات فيها تناقص علشان نبتدي نقلل عرض الجزء ده. هنعمل لفتين بس. هنبدأ الاول بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنبدأ اول غرزتين هنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، وبعد الغرزتين التناقص هنعمل 4 غرز فردية. كل غرزة من ال4 فيها غرزة حشو واحدة، وبعد ال4 غرز هنعمل غرزتين زي ما احنا شايفين كده ندخل بيهم بالخيط ونقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، ونرجع بعد الغرزتين دول نعمل 4 غرز فردية، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. هنعمل بنفس الطريقة دي كده. بعد ال4 غرز هنقفل الاتنين غرزتين مع بعض، وبعد الغرزتين التناقص نعمل 4 غرز فردية. هنعمل اللفة دي زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، واللفة الجاية كمان هتكون بنفس الطريقة برضو. اخر غرزتين في اللفة نقفلهم تناقص، ودول كانوا بعد ال4 غرز اللي عملناهم فرديين، ونقفل اللفة بغرزة نائمة ونبدأ غرزة سلسلة، ونبتدي بعدها نكرر نفس الترتيب اللي عملناه في اللفة اللي فاتت. كده قفلنا اللفة التانية من اللفات اللي كان فيها التناقص، وزي ما شفنا العرض قل معانا. هنعمل دلوقتي آخر لفات في جزء الودن. هنعمل 3 لفات هيكونوا بنفس عدد الغرز، مش هنعمل فيهم تناقص أو تزايد. هنعمل غرز كلها فردية، في كل غرزة غرزة حشو واحدة، وزي ما قلنا هيكونوا 3 لفات. احنا دلوقتي في اللفة الأولى منهم. هنعمل بعد اللفة دي كمان لفتين بنفس الطريقة زي ما قلنا، كل الغرز فردية، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. كده بعد ما عملنا آخر 3 لفات في جزء الودن، وكانوا بعد اللفتين اللي كنا بنعمل فيهم تناقص، وال3 لفات اللي في الآخر دول كانوا بنفس عدد الغرز. بنشتغل كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، مفيش تناقص ولا تزايد في آخر لفات. بنفس الطريقة هنعمل الودن التانية. كده بعد ما عملنا الودن التانية بنفس الخطوات، قبل ما هنركبهم في الايس كاب هنبتدي نعمل الفيونكة الأول. هنبدأ الفيونكة بسلسلة 18 غرزة، وهنشتغل جسم الفيونكة بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الجزء الأخير من الايس كاب، سطور من غرز الحشو الخلفية. هنبدأ أول سطر هنعمله بغرز الحشو، هنسيب أول غرزتين ونبدأ في الغرزة الثالثة نعمل أول غرزة حشو،
ونبتدي نعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو. كده عملنا أول سطر وعملناه من غرز الحشو، في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو واحدة. وطبعا ده السطر الأول أو أول سطر بنأسس عليه السطور اللي جاية. السطور اللي بعد كده هنشتغل غرز الحشو زي ما قلنا في اللفة الخلفية، زي ما احنا شايفين بندخل في اللفة الخلفية لكل غرزة، مش اللفة المقابلة لينا، اللفة الخلفية. السطور الجاية كلها هتكون بنفس الطريقة، بنشتغل في كل سطر كل غرزة بنعمل غرزة حشو في اللفة الخلفية. واحنا دلوقتي في السطر التاني من الفيونكة، هنكمل لحد ما نوصل ل9 سطور، يعني جسم الفيونكة هيكون 9 سطور وهنعملهم كلهم بغرز الحشو في اللفة الخلفية، وطبعا باستثناء السطر الأول اللي كان سطر الأساس أو اللي كان بغرز الحشو. كده بعد ما عملنا ال9 سطور اللي عملناهم بغرز الحشو في اللفة الخلفية، سلسلة البداية كانت 18 غرزة، عملنا 9 سطور. أول سطر كان بغرز الحشو علشان نبني عليه السطور اللي بغرز الحشو الخلفية. هنبتدي ده جسم الفيونكة، نبتدي نضم الجزء اللي في النص علشان يدينا شكل الفيونكة. هنجيب الخيط ونخلي كده طرف معانا علشان نربط الجزء ده ونثبت منه الفيونكة، ونبتدي نلف، نعمل لفات من الخيط بحيث انها تقسم جسم الفيونكة او النسيج اللي احنا عملناه لنصين وتدينا الشكل للفيونكة. هنقف باللفات للحجم ده ونبتدي بالطرف اللي احنا سبناه في البداية نربط كده كويس، نعمل عقدة ونقص طرف الخيط، هنخلي الطرفين معانا علشان هنثبت بيهم الفيونكة او هيساعدونا في التثبيت. وكده ده شكل الفيونكة. هنبدأ دلوقتي نوصل الأجزاء اللي عملناها علشان نعمل آخر خطوات اللي هي العينين. كده بعد ما عملنا الودنين وعملنا الفيونكة هنبتدي نشوف ازاي هنوصلهم. هنحط الودنين فوق، احنا هنحدد عند أول لفتين من بداية الآيس كاب، هنحط من الجزء اللي في النص ده، هنبتدي نوصل الودن الأولى من الجزء اللي في النص ده للفة لآخر اللفة التانية زي ما احنا شايفين. ده هيكون مكان تثبيتها، وهنثبتها بالخيط والإبرة العاديين، وهنبقى قافلين الجزء ده علشان الودن هتكون مقفولة كده، ونبتدي نقيطها بالخيط والإبرة العاديين زي ما قلنا في الجنب ده. بنفس الطريقة برضو نقفل الودن التانية ونبتدي نوصلها من نفس المكان ونقربهم من بعض كويس، نوصلهم من الجزء ده الودنين ببعض ونوصلهم ببداية الآيس كاب، وبرضو الودن التانية هنوصل آخرها عند آخر اللفة التانية بحيث ان هما الاتنين يكونوا على نفس المسافة. وبعد ما هنوصلهم زي ما احنا شايفين كده نثبتهم كويس، هنستخدم إبرة التنظيف وبرضو الخيط والإبرة العاديين ونثبت الفيونكة. هنثبتها في النص بالظبط، المكان بداية الآيس كاب فوق ومكان اتصال الودنين مع بعض. هنحط الفيونكة في المكان ده وهنوصل الطرفين دول او الخيطين دول هنوصل بيهم الفيونكة، وبرضو نثبتها اكتر بالخيط والإبرة العاديين. فبكده هيكون ده ترتيبهم، وزي ما قلنا باستخدام الخيط والإبرة العاديين هنوصلهم زي ما وضحنا وشرحنا كده. بعد ما ركبنا الودنين هنبص على وهنشوف الخياطة وطريقة التثبيت.
زي ما احنا شايفين الخياطة مش واضحة، لكن مثبتة بالخيط والإبرة العاديين، مثبتة الودان في جسم الطاقية أو الآيس كاب كويس. والفيونكة ابتدينا زي ما شفنا بوصل الخيطين اللي كانوا موصولين بيها، وبعد كده ثبتناها برضو بالخيط والإبرة العاديين في المكان في النص بين الودنين زي ما احنا شايفين عند مكان اتصالهم. هنبتدي دلوقتي نرسم العينين. هنحاول نحدد مكان تفاصيل الوش اللي هنرسمها، العينين ومكان المناخير. فاحنا هنحاول تحت الفيونكة على طول في السطر الاوف وايت اللي قبل الاخير مكان غرزتين نحط علامة علشان ده هيكون مكان المناخير. وهنحاول نحط علامات لأماكن العينين علشان واحنا بنرسم نكون عارفين هنبدأ منين وهننهي فين، ويكون الاتنين على نفس البعد من المناخير في النص. هنعمل العين في السطر اللي فوق السطر اللي هيكون فيه المناخير، وهنبعد عن مكان المناخير ب3 غرز ونحط أول علامة، ونعد 1 2 3 4 5 6، وعند الغرزة رقم 7 نحط العلامة التانية علشان تكون دي المساحة للعين الأولى. زي ما احنا شايفين احنا برضو ممكن نغير في المسافات دي زي ما نحب، لكن اهم حاجة نحاول نخلي المسافات تكون الابعاد ما بينهم متساوية، يعني كل عين على بعد من المناخير متساوي، ونحاول نخليهم في نص الطاقية. هنحط العلامات التانية على نفس البعد، ده مكان الجزء المناخير. هنعد 3 غرز ونبتدي نحط العلامة الاولى، ونعد 1 2 3 4 5 6، ونحط العلامة التانية عند الغرزة رقم 7. وبعد ما هنحط العلامات بالترتيب اللي احنا وضحناه هنعمل سلسلتين باللون الأسود علشان نرسم بيهم شكل العين. كل سلسلة فيهم هتكون 10 غرز سلسلة عند أول علامة وعند العلامة التانية. زي ما احنا شايفين هنرسم العين بالطريقة دي، وهيكون ارتفاع الرسمة أو الخط ده سطر واحد، أو هنرسمها في سطر واحد بس من غرز العمود بلفة زي ما احنا شايفين من العلامة الأولى للعلامة التانية. وطبعا الأطراف دي هننضفها، وزي ما شايفين كده هنثبتها، ثبت السلسلة بالشكل اللي يدينا شكل العين أو بالكيرف ده باستخدام الخيط والإبرة العاديين. هنثبتها زي ما قلنا على شكل العين، هنثبت ونشوف ازاي هنعمل الرموش والمناخير بعد كده. بعد ما ثبتنا السلسلتين زي ما قلنا كل سلسلة فيهم 10 غرز سلسلة، وعملناهم بالكيرف كده علشان تدي شكل العين، وثبتناهم بالخيط والإبرة العاديين في أماكن العلامات اللي ابتدينا من مكان ونهينا عند الأماكن زي ما حطينا العلامات. عملنا كمان الرموش، هنشوف ازاي هنعمل الرموش للعين التانية. هنستخدم إبرة التنظيف ونوصل فيها نفس الخيط الأسود، ونبتدي ندخل من آخر مكان العين وهنعمل غرزة وهنعدي الإبرة من جوه للمكان اللي هيكون قاعدة الرمش التاني. هنعمله هيكون أطول شوية، برضو هندخل كده بالإبرة من تحت ونروح من جوه، ندخل الإبرة من جوه نروح لقاعدة الرمش التالت، نخليها أكبر ونخلي طرف الخيط جوه علشان
نثبته من جوه. زي ما شوفنا كده دي طريقة عمل الرموش، وكده عملنا العين. هنعمل آخر حاجة هي المناخير، وهنستخدم برضو خيط وإبرة التنظيف، لكن هنستخدم خيط روز. احنا حطينا العلامة عند غرزتين في النص. هنبتدي كده ندخل بالخيط، وهنعمل المناخير عبارة عن لفات هنلفها على حوالين الغرزتين اللي احنا حددناهم لجزء المناخير. كده زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا الجزء الصغير ده للمناخير، وزي ما شوفنا عملناه لفات من الخيط باستخدام إبرة التنظيف والخيط باللون الروز ده. ودي كانت آخر خطوة في عمل الطاقية. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم أي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.